السلام عليكم، واش راكم حباباتي؟ كي راكم خواتاتي؟ ان شاء الله تكونوا بخير. وقت اللي صالكم هذا الفيديو، صباح النور، مساء النور. واش راهم احوالكم، احوال امهاتكم وابائكم وولادكم؟ والمهم الناس كاع اللي تبغوها ان شاء الله يكونوا كاع بخير عليهم. خواتاتي، جبت لكم هاد la nouvelle vidéo ولا هذا الروتين الجديد. شوفوا، هذا الروتين محفز، كما يقول لك مليان طاقة وحيوية. المهم، قبل لا نبداو الفيديو، صلوا على النبي عليه الصلاة والسلام. ما تنسوليش هذاك ال j'aime خواتاتي، ونرحب بالمشتركات الجدد اللي انضموا ليا، نقول لكم مرحبا بكم، ومتتبعاتي الاوفياء نقول لكم تاني مرحبا بكم. شوفوا، بعد لي سقيت الغرس وتقهويت، ما وريتكمش القهوة تاعي. جيت هنايا هكا ننظم ال chambre تاع ولادي. هذه في ال week-end، راني مسجلتكم شوية من ال week-end، شوية تاع اليوم. كي يغدو يقروا الصباح، ياكو عارفين نهار الحد، كو عارفين كانوا يلعبوا هكا بجو صوالح مع انا ولدي يبغي sport وكلشي. هذوك هي يبغي مولودية سعيدة. وهذه اللي شاركتها معاكم في les shorts البارح، vidéo short هذه اللي خدمتها، هذه كانت طلبية تاع واحدة الاخت، غادي نوريها لكم، ان شاء الله تعجبكم. هذه شغل بيت السنافر. المهم، قلت لكم كي نقيت البيت تاعهم، جيت هنايا نغسل القش. انايا القش نغسله في ال week-end، غسلته الخميس، غسلته الجمعة عشية، وبقاو لي من بعد كي قلعوا بقاو لي هادو تاوعي، هادو تاع اللي نخرج بيهم وكل شيء، وتاع ولادي تاني شوية. ما يليقليش نغسلهم في ال machine à laver، نليق نغسلهم غير بيدي. اما الا درت لهم رغوه زينة بهذاك الاومو تاع مازين، هذاك تاع les taches، رغونتهم غير شوية وغسلتهم. وجيت هنايا كما اليوم انايا النهار اللي راني دايرته اليوم تاع غسيل تاع المواعين تاع ال inox، الحك تاع المواعين. شوفوا، واحدة الخلطة ما تامنوش ريسانكم كيفاش تنقي لكم المواعين. déjà انا راني مشاركتها معاكم في واحد الروتين هذا زمان، واللي راهي باغية الوصفة نحطها لكم ان شاء الله في فيديو وحدها باش تفهموها وتجربوها، راح تدعوا لي ان شاء الله. كي كملت خليتهم هكا مع هذيك الخلطة اللي قلت لكم عليها، وجيت هنا ندير لهم المعقوده. المعقوده تاني مشاركتها معاكم. جيت هنا ندير لهم الفطور معقوده. بغيت نوريكم هنايا المعقوده. هادو زوج حبات اللي منا على جهة درتهم لهم بالبيض، درت من برا البيض، الداخل ما درتش البيض. وهاد الحبة بصح ديروا papier sorbo تحتها. وهاد الحبة اللي درتها بلا بيض، شغل معقودة من الداخل، انا ما نديرش فيها كاع البيض، بصح من برا ندير لها البيض والفرينه. اما لا هادي ما درت لهاش، بغيت نجرب ما نديرلهاش البيض. خواتاتي اللي زعما عندهم حساسية من البيض وكل شيء، جربوا هاد الوصفة، راني حاطتها زعما في روتين اللي فات، وصفه هكا غير بالبطاطا، ما فيها لا بيض لا من الداخل لا من برا. شوفوا، جات الله يبارك خير من تاع البيض. كيما هكا بعد اللي فطرت وليداتي، زعما فطرتهم وراحوا يقروا، صحيتهم. جاب لي ولدي واحد الباقه تاع ازهار، قال لي جايبها لك، فرحان بها. كو عارفين شتو هكا بزاو الصغار، وهاد المفاجآت يديروها للامهات ولا. المهم صح والله الله يبارك، واحد الباقه تاع ازهار، الله يحفظهم ان شاء الله، الله يبعد عليهم اي حاجة تاذيهم يا رب العالمين. ومن هذا المقطع نهدي لخواتاتي كاع هذا الباقه تاع الورود، ان شاء الله تكون ايامكم كلها ورود، ايامكم كلها سعادة ان شاء الله يا رب العالمين. شوفوا، قلت لكم هذيك الخلطة بعد اللي فطرتهم وكملت درتها حتى ال cuisinière ولات مراية تشعل. شوفوا كي نقية. شوفوا، جربوا هاد الخلطة، بصح حتى نعطيها لكم، بصح حتى نلقى تعاليق عليها est-ce que نحطها لكم ولا لا. وخواتاتي اللي سقسيتوني على هذاك produit اللي قلت اللي وريته لكم، هذاك قلت لكم شريته من زنقه ولاد خالد، بصح زعما شوية يضر في اليدين. ها شوفوا كي ينقي المواعين، ماشي produit هذا، لا، هذا الخلطة ولا الوصفة اللي درتها انايا. شوفوا شوفوا، راحة نفسية. انا بعد الراحة النفسية تاعي كي نشوف هكا المواعين نقيين، كلشي نقي، القش نقي، الكوزينة نقي، تنوضي الصباح ديري ديك القهوة هكا على النقاوه، ولا عشية ديري قهوة تاع عشية لولادك هكا على النقاوه. شوفوا هذيك المقله اللي وريتها لكم كاع في ال début، شفتوا كي كانت دايرة؟ شوفوا دركا كي ولات مراية. قلت لكم زعما الله يبارك، نقا، شنقول لكم. تنقي علامة. شوفوا ديك الكاسرول اللي هذه درت فيها الاخر، خدمت فيها produit. شوفوا المهم يولي كل شيء يشعل، اي حاجة تلقيها قدامك تقعدي غير تديرك شغل تتحفزي للنقاوه وكل شيء. شوفوا حتى ديروها حتى للزداج، تغسلوا بها هذوك les plats تاع ال four هذاك تاع الزداج وكل شيء. شوفوا هنايا درتها ثاني هذوك الكوانين. شوفوا النقا، تغسلي قشك، تغسلي صوالحك، راحة نفسية والله العظيم. علاه نقول لكم التنظيم يلعب دور. كل يوم ديروا حاجة، كل يوم ديروا حاجة. نهار غسلي فيه القش، نهار غسلي فيه هكا المواعين، نهار طبقي فيه القش، نهار دير فيه ménage. ماشي كلشي تحطيه في ضربه، ما تلقي كاع من زعما من تفوتي. النص درته هنا في التاقه هكا تاع المطبخ ينشف، والنص خليته هكا دوك من بعد نعاود نشفهم بال torchon ça y est. المهم خواتاتي اللي وصلت لهذا المقطع ما تنسوليش ال j'aime. راكم شوفوا كاين les vues شوية راكم تتفرجوا، بصح les j'aime راكم تنسوا les j'aime. الله يخليكم، الله يخليكم، فرحوني غير ب les j'aime والتعليقات ان شاء الله. دائما نقول لكم كثروا لي من التعليقات. شوفوا هنايا قلت لكم انا كي نغسل القشي كيما هكا نديرها في les porte-manteaux هكا في les cintres، كاين صوالح يجوا في les cintres. وهنايا الحشه درت لهم تاني غير حشه خفيف، درت لهم لوبيا ماشطون بلا لحم بلا والو. دلكت قبل الخبز عجنته وخليته يخمر شوية، وجيت هنايا اللوبيا ماشطه غادي نديرها لهم بلا لحم، غير râpé بصل، نرابي بصل والثوم و les épices، ندير غير فلفل اسود ونقليها معاه. من بعد نضيف لها الطوماطيس تاع الحبة تاني نرابيها كيما هكا، ونبلع عليها الكوكوطه، ما نفور لا اللوبيا لا والو، كيما هكا، وتكون معنا جاهزة يعني واجدة. قليت لهم غير شوية تاع les frites ودرت لهم سلاطه وصاي الحمد لله. هنا بعد لي طفيت على الحشه تاعي نجي فوت للمطلوع باش نطيبه، نقرصه هكا في torchon كبيرة ونعاود نحطه، نخلط شوية سميد وفارينه ونقرصه، نحطه مطلوعات هكا صغار ونديره يطيب. وريتكم كيفاش طيبوا المطلوع باش يجيكم منفوخ من الداخل. قولوا لي خواتاتي يا درا زعما طبقتوا القاعدة اللي راني نهضر لكم عليها تاع التنظيم، باش تنظمي صوالحك كل يوم ديري نهار. كاين اخوات اللي عجبهم الموضوع في الروتين اللي فات. شوفوا كي تجي منتفخه الخبزة كيما هكا تقعدي غير تقلبي فيها. هنا راني في la cour، وهنا الحشه بعد اللي حطيت لهم ها هو شهيتكم في الجنة. شوفوا تجي كي محمر تاع العراس والله ما بلا لحم بلا والو، ماشي شرط اللحم اللحم اللحم، شوية اقتصاد. وهذا هو المطلوع تاعنا والسلطة والحمد لله. المهم عشيتهم، شوفوا كي يجي خفيف، عشيتهم. وهنايا صورت لكم هذا المقطع هنا قيس المغرب. شوفوا ما شاء الله طلعت الفوق la terrasse، شوفوا واحد الغروب الله يبارك، غير ما وصلش باش نصور لكم من جهة الغروب ان شاء الله. ومن بعد نكملها لكم. خرجت هنايا قبل نهار، واحد النهار كانت عندي واحد الخرجه، روحت لواحد الجنازة، خرجت عزيت مع المغرب قعدت نصور لكم الغروب. انا يعجبوني هاد المناظر تاع الغروب الله يبارك ما شاء الله. شوفوا ما شاء الله. المهم خواتاتي ان شاء الله يكون عجبكم هذا الروتين، ويكون عجبكم روتين يكون محفز لكم. اي وحده راهي كسلانه، اي وحده راهي عاجزه، تنوض شمري على درحتك، نقي شوية حياتك، ما تقعديش غير تطلعي وتهودي في هذاك التليفون. نقي شوية كل يوم ديري حاجة، كل يوم ديري حاجة. ودائما نقول اخواتي ما تقعدوش غير مكتفين يديكم، ديروا مشاريع. راني حطيت لكم المشاريع، ديروا مشاريع واستفادوا. وهنا نختم معاكم بهذه الصورة، وتصبحوا بخير وبسلامة.